وهنا مع الشاعر الكبير حمودي الكتلوني. حمودي ضغطهم. حمودي، اخر قصائدك شنو هي؟ والله العظيم يعني انا كنت مستعجل لما كتبت. ايه، الفنان علي. يقول له: وقفت على شاطئ البحر الحزين. الله، علي صوتك شوي. وقفت على شاطئ البحر الحزين. فأتاني طير وقال لي: لماذا أنت حزين؟ نعم الله. فقلت له: تركوني الأحبهم. ها، ملمع طبعا. ايه، كمل كمل. وقلت له: تركوني الأحبهم وما يحبوني، فلذلك أنا حزين. الله. يقول له: حبك بقلبي مثل محبس طب بإيدي وما ينزع، الله. ومثل قلادة برقبتك وما تنشلع. الله. واني لو اضوج منك اشلعك. الله اكبر. بس شنو، انا احبك. انا احبك. بس انت ما تحبني، انا ادري بيك، وهي هاي الدنيا هواي، اكو هواية بشر مثلك، بس اني اكو 40 واحد مثلك، بس انا اخذتك انت. الله. هاي الورود كلها جبت بيوم اللي لقيته، يعني لقيته. يقول له: انت قلبك مو مثل قلبي. انا قلبي يسهر عليك يوميا. الله. وانت يوميا قلبك ما يسهر علي. ليش؟ واحد من الاثنين، لو ما تحبني، لو انا احبك وانت ما تحبني. الله الله الله، حمودي كلك شعر. أيوة. مليان مليان شعر حمودي، فد ابو ذيه او دارمي قصير. يقول له: يا ابو ثرب. يا ابو ثرب. يا ابو ثرب، ايش عندك تصعد بايسكل يا ابو ثرب؟ حتى السمكه بيها ثرب. وانت لما تاكله يصير عندك ثرب وانا ارقيله. اشكرك. تحياتي لك حمودي الكبير، ونتمنى لك الموفقيه والنجاح الدائم إن شاء الله. والضعف. بس كون ديسي يصغر.